انا وانا ماشيه بقى هنا في درب البرابر يا جماعه، لقيت البنات الحلوين دول ماشيين يتكلموا في ايه، انه لازم كل ولد وكل شاب يبقى عارف ان العروسه مهمه، العروسه لازم تيجي للبنت عشان بتفرحها. صح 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 طبعا. اتنين كل الاتنين في نفس واحده مهمه جدا. انا سامعاك وانا ماشيه وراك وعماله اسمع انه مين ما جابش، مين اللي ما جابش العروسه؟ في واحده صاحبتي خطيبها لحد دلوقتي ما جابلهاش عروسه المولد، وهي زعلانه جدا. المفروض فعلا هو يجي كل واحد يجيب لخطيبته عروسته. الكلام ده موجه جدا، حاجه مهمه جدا وبتفرح طبعا. احكي لي بقى تاثيرها ايه، يعني عروسه المولد عن اي هديه تانيه بتفرق ازاي؟ هي طبعا كل الناس بتبقى عارفه ان مولد النبي بقى لازم عروسه مولد النبي بقى، والشوارع بتبقى مليانه عرايس وكده، فلازم هو يعني اكيد العروسه لازم بتفرح اي بنت. فغير بقى لما بتبقى عروسه المولد وكده اكيد يعني اكيد بتبقى بتفرحني اكتر، يعني ليها بهجه مختلفه. ايوه انا هو الاحلى ان هو لما يكون واحد بيحب واحده ياخدها هي تختار، ولا يفاجئها ان هو داخل؟ يفاجئها طبعا. انا يفاجئها طبعا، اكيد المفاجاه حلوه. احنا دلوقتي بنديهم درس. أيوة. درس ببلاش بس يتعلم. لازم عروسه المولد طبعا لازم. ها طب احكي لي العرايس، شايفه السنه دي عرايس صيني مستورده بتلف، والعرايس العاديه التقليديه بتاعتنا، انتوا بيلفت نظركم ايه اكتر؟ يعني ايه اللي بيفرح البنت، العروسه اللي بتلف دي ولا اللي بتاعت زمان بقى ام تول وفستان ابيض ومدوره؟ اكيد ام تول وفستان ابيض مش الحاجات الجديده. لا لا الحاجات السنه مش حلوه، بتاعتنا احنا احلى. المصري احلى. بتفرحكوا اكتر؟ اه طبعا بتفرحنا. حقيقي ان انا قلت البنات هتفرح بقى بالحاجات اللي بتلف. يا جماعه دول حافظين حافظين. طيب حد جاب عروسه ليكوا السنه دي؟ لسه لسه سنة. لا لا لسه شخطوبه. اوعدهم يا رب. ان شاء الله ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. انت طيبه يا رب. عايزاكم تكملوا بقى الحوار. هنكمله واحنا ماشيين. واللي ما جابش العروسه يجيبها يا جماعه. ما جابش العروسه يجيبها عشان هي زعلانه. عشان هي زعلانه، الكلام ده موجه. يلا كل سنه وانتم طيبين.